بس ترى خلي ببالك كليتنا اكبر منك بالعمر، لا تصعد ديك. اكبر من عندي بالعمر اخليكم على راسي. احنا اكبر منه عمر، هو اكبر قدر، الله يطول في عمرك. لا اخليكم على راسي، انا دائما اقول. شنو وضعك؟ انت شنو وضعك؟ انا على الحفلين. لا كلنا سواسي، ما بيننا لا اعمار ولا شيء، كلكم كبار قدر. يا خالي ابو شاهين اسمع تصريحي. مجلس معناها يعني الاستقبال مالتي، وانا مطيبكم واعتز بيكم ضيوف على راسي. هسه المجلس لو اريد ارتاح. احنا ضيوف بقلبك، روح روح. يا ابو شاهين اريد ارتاح. بعد ليش هيك رائد يجرحنا بهاي الحكاية؟ انا خادمك ابو شاهين. لازم تراضي، لازم تراضي يا ابو شاهين. ابوس راسه، ابوس راسه والله. المجلس يا يقولون سموه سالفتي يا ابو شاهين. ابو شاهين هو شو يسوي تحت؟ اوه خالي غرق، هذا يضحك غرق غرق. تضحك لو شنو؟ لا يبكي يضحك. وي لا بكى، لا ابو شاهين لا رايد زعلت والله يضحك. والله العظيم جرحتنا رايد. جرح. لا يا ابو الربع، ترى ابو شاهين اكثر من يصنع.